الشيف فخرت. شيف ايه؟ فخرت، كبير الطهاة، هو اللي بيعمل الاكل بال restaurant. Hoş geldiniz. اهلا وسهلا عم بقول لك. اهلا وسهلا. شو لذات ليات؟ عم يسألك إذا حبيت اللحمة، شو رأيك باللحمة؟ جميلة. معدات كنفات yediniz mi؟ يلي بيميز الأكل عنا إنه خفيف على المعدة، هيك عم بقول. بودروم تورتات فاني.